أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. ما شاء الله. سبحان الله. ولكن رسول الله وخاتم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. ما شاء الله. ما شاء الله. سبحان الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما شاء الله. سبحان الله. ما شاء الله. وكان الله بكل شيء عليما. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء سبحان الله. ولكن
يا أيها الذين سبحان الله. بارك الله. هو الذي يصلي عليكم سبحان الله. اللهم زد فزد. إن شاء الله. هو الذي يصلي عليكم أجركم على الله. وكان تحيتهم يوم يلقونه سلام. ما شاء الله. أحسن أحسن. الله أكبر. سبحان الله. تحيتهم يوم يلقونه الله الله الله. سبحان الله. ما شاء الله.
شاء الله. تحيتهم يوم يلقونه ما شاء الله. تحيتهم يوم جميل. سبحان الله سبحان الله. بارك الله. أجركم على الله. تحيتهم يوم تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. صدق